تلاميذنا الأعزاء، السلام عليكم. درسنا لهذا اليوم هو الدرس الثاني من صفات الخالق لله عز وجل. عليكم أولادنا أن تعلموا أن لكل شيء أصل، وأصل الإيمان هو توحيد الله تعالى وعدم الإشراك به وتعظيمه وطاعته. فإذا رأينا شجرة كبيرة ونظرنا إلى ساقيها وأغصانها وثمارها نجد أصل الساق قائما في الأرض، فإذا قطعنا الأصل ماتت الشجرة وانتهت. كذلك هو توحيد الله سبحانه وتعالى، يجب أن يكون له أو يقوم عليه الدين، هو الأصل. وأصل الدين هو الإيمان بالله تعالى وبالأنبياء واليوم الآخر والملائكة والكتب السماوية وبوحدانية الله تعالى. هنا الآية تدل على وحدانية الله: ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. هنا تفصيل لمعاني الله أو لصفات الله عز وجل. أولا، إن الله تعالى هو الإله الواحد، وهو الرب، وهو خالق كل شيء، وهو الوكيل على كل شيء، وهو وحده يستحق العبادة. تفصيل لهذه المعاني أو لهذه الصفات. أولا، الرب. ما معنى الرب؟ هو المربي الذي ربانا بتعاليمه ونشأنا بنعمته. ثالثا، معنى الخالق. ما معنى الخالق؟ معناه إن الله سبحانه وتعالى هو الذي خلقنا وأوجدنا من العدم. معنى الإله هو المعبود الذي تتجه إليه المخلوقات جميعها من حيث تشعر أو لا تشعر. معنى العبادة هي الخضوع والتذلل لله وحده وليس لأحد من الخلق. سادسا، ومعنى وكيل. معنى الوكيل إن الأمور كلها بيده، فهو الذي يسير هذا العالم. سابعا، إننا نرضى بقضاء الله وقدره، فالله سبحانه وتعالى لا يفعل إلا الصالح والخير للناس، ولكن الناس يظلمون أنفسهم بفعل السيئات. ثامنا، نحن نعمل بأوامر الله ونواهيه، فنترك الحرام ونؤدي الواجبات، لأن أوامر الله ونواهيه هي لصالح الإنسان وإنقاذه من الظلم والفساد والخراب. المناقشة. هنا سؤال يقول: اذكر آية تدل على وحدانية الله سبحانه وتعالى. هنا الآية: ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. هذه الآية تدل على وحدانية الله سبحانه وتعالى. ثانيا، هل يستحق غير الله العبادة؟ كلا. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى هو الرب، وهو الخالق، وهو الإله، وهو الوكيل.